السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ وصفتنا النهارده الجمبري المقلي بطريقه زي ما انتم شايفين كده تحفه بجد بجد خطير. يا رب ان شاء الله الوصفه تعجبكم. وما تنسوش لو اول مره تشوفوني تفعلوا زر الاشتراك الزر الاحمر تحت الفيديو ولايك للفيديو لو عجبكم. وما تنسوش تفعلوا الجرس علشان يوصل لكم جميع وصفاتنا. جمبري بقى مقرمش وطري من جوه، تحفه بجد، مش مجلد ولا اي حاجه خالص. اتمنى تجربوا الوصفه دي، هتعجبكم جدا جدا جدا، بالذات بقى لو عملتوها ساندوتشات وحركات بقى زي بتاعت زي ما بتجوها من بره، بجد خطيره. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. جبت الجمبري وشلت سلسله الظهر اللي فيها الرمل اللي من ورا، ونضفته طبعا وغسلته كويس جدا. وهنبتدي بقى نتبله مع بعض. طبعا عشان ما نغيرش في طعمه خالص ويفضل بطعمه الجميل دوت، مش هنحط توابل كتير خالص. هنحط ملح وفي شويه فلفل اسود وعصره ليمونه، بس مش هنحط اي حاجه تانية. طبعا عشان طعم الجمبري اصلا مميز، فمش محتاج اي توابل تغطي على طعمه او تديله نكهه تانية. فما تحطوش توابل كتير بس، وهنقلبه مع بعض بالشكل دوت. وهنسيبه حوالي ساعة نص ساعة في التلاجة كده، بلا ما نجهز الخلطة اللي احنا هنعملها. الخلطة التغليف بقى تبقى عبارة عن ايه؟ هتبقى عبارة عن كوبايتين من الدقيق، وكمان هنحط معلقتين كبار مليانين نشا. طبعا كمية الدقيق وكمية النشا يبقى حسب كمية ال الجمبري اللي انت عاملاه، عشان اي حاجة اي بواقي تتفضل هنرميها، مش هنخليها طبعا عشان هتكون اتزفرت. هنبتدي بحط كده نحط النشا بالشكل ده. شايفين المعلقة مليانة ازاي؟ معلقتين نشا كبار كده حلوين او 3، يعني لكل كوباية دقيق معلقة نشا كبيرة مليانة. تمام كده. بعد كده هحط بردك معلقة كركم كبيرة، بردك شوية فلفل اسود وشوية ملح. لازم نتبل الدقيق بتاعنا كويس بالشكل ده. هقلبه مع بعض بالشكل دوت كده كويس جدا جدا، علشان ايه؟ يبقى كله متداخل في بعضه، النشا والدقيق و... والكركم. بعد كده هجيب طبق واخد شوية من كمية الدقيق ديت، علشان عايزة اعمل خليط كده سائل شوية اغلف بيه الاول الجمبري. وهبتدي انزل عليه بالمية واحدة واحدة ونقلبه عشان ما يكلكعش معانا. اجيب المية ثانية واحدة ونقلبه بالشكل ده كده لحد ما مش عايزة الخليط لا يبقى تقيل ولا خفيف، يبقى وسط، قوامه وسط. هنزل بالمية واحدة واحدة لحد ما احس ان القوام بتاعي مظبوط. وما ندفلقش بقى، ننزل شوية واحدة واحدة كده، علشان ايه؟ العملية ما تفتحش مننا. بالشكل ده كده. وكل ما احس ان هو محتاج مية هنزل بالمية واحدة واحدة. انا مش عايزة قوام سايل ولا قوام متماسك قوي، لا، عايزاه يكون متوسط، ويكون طبعا ناعم، ما يكونش فيه حبيبات دقيق ولا كده.
فنضربه بالمضرب كويس جدا لحد ما نحس ان هو ايه، ناعم معانا. هو ده القوام اللي انا ايه عايزاه، بالشكل ده كده. كده عندنا خليط الدقيق، وعندنا خليط الغلاف اللي هنغلفه الاول بيه بدل البيض يعني وكده. طبعا هنا برضك من الحاجات المهمة جدا ان الزيت عندنا يكون في الاول يعني الزيت لازم يكون درجة حرارته عالية، لان كده كده الجمبري مش بياخد سوا كتير، لان لو زاد السوا عليه ووطينا النار هيجلد معانا ويشد، فلازم النار تبقى حامية. هنزل هنا بالجمبري بعد ما اتبل وقعد شوية في التتبيلة، هنزل بيه كله جوه الخليط اللي انا عملته بالدقيق والمية دوت. بالشكل ده هنزل بيه كله كده وابتدي اقلبه عشان يبقى كل الجمبري متغطي كويس جدا بالغلاف دوت. بالشكل ده لازم نقلبه كويس جدا ونتأكد ان كل جمبري معانا متغطي بالغلاف اللي احنا عملناه ده. بعد كده هناخد بقى جمبري، ناخد واحدة واحدة ونرميه في الطبق اللي احنا عملنا فيه الدقيق بالشكل ده كده. وما نحطش كمية كبيرة، يعني نحط كام واحدة وبعد كده نقلبهم كويس جدا في الدقيق. نقلبهم بلاش نبطط ونعجن وكده، لا هنقلبهم بالراحة خالص بايدينا كده او بالمعلقة، بأي حاجة كده زي ما انتوا شايفين. لا بمسك ولا ببطط ولا اي حاجة، عشان يبقى كريسبي كده وعامل شكله جميل كده من بره. بس بعد كده همسك واحدة واحدة انفضها كويس من الدقيق، وبعد كده انزلها في الزيت. الزيت لازم يبقى حامي، يعني درجة حرارته عالية بالشكل ده كده. يبقى انفضها من الدقيق كويس وبعد كده انزل في الزيت. انا بس حابة اوريكم واحدة ان هي ازاي ما طلعش منها الخليط ولا الدنيا اتبهدلت ولا اي حاجة، الخليط متماسك فيه بالشكل ده كده. وهنزل بقى بالجمبري، وبردك ما نملاش الطاسة عشان درجة حرارة الطاسة ما تقلش مننا، يعني دوبك بردك كام واحدة ونرفعهم ونحط غيرهم. الجمبري لما السوا بيزيد عليه بيشد وتحس ان هو مجلد كده، فاهم حاجة ان ما يبقاش على نار واطية او هادية، ان هو ياخد وقت في السوا. هو ما بياخدش وقت خالص خالص، ده بل بالعكس، كل ما يستوي اكتر كل ما يجلد ويشد معاكي اكتر. بالشكل ده كده. وانا مش راضية اصلا اعمل اي حاجة عشان اوريكم اني لا الخلطة اتفكت ولا اي حاجة، ولا حتى شلتها في الفريزر ان هي تجمد شوية. كل حاجة قدامكم بطريقة زي ما هي. طبعا انا معوداكم ان بقول لكم كل التفاصيل، لو كنا بنحب نشيله في الفريزر الاول او لا، بس دوت بنستخدمه على طول زي ما انا وريتكم كده بالظبط. في الاول ما نقعدش نقلب فيه، اول ما نحس ان هو ابتدى لونه يتغير نبتدي نديله تقليبه كده ونسيبه كمان شويه، لحد ما نحس ان كله خد لون جميل كده ذهبي زي ما انتوا شايفين كده من كل الجوانب بتاعته. بعد كده بنرفعه. شايفين بقى جماله بجد تحفة تحفة تحفة. اتمنى تجربوا الوصفة دي، هتعجبكم جدا جدا جدا، ويبقى مقرمشة من بره والجمبري طري من جوه، بجد تحفة جدا. وبما ان الجمبري مش محتاج اي زينة ولا اي حاجة، تقدري تاكليه مع في ساندوتش وتحطي معاه كاتشب ومايونيز وتقطعي خيار. ممكن تعمليه سندوتشات في عيش بلدي اللي انت عايزاه، مع رز، مع اي حاجة. الجمبري تحفة،
نحاف حتى تحفة. اتمنى تجربوا الوصفة وتعجبكم، وما تنسوش لو الوصفة عجبتكم او قدرت افيدكم باي معلومة لايك وشير وسبسكرايب للقناة، واشوفكم دايما على خير.